بيبدأ فيلمنا وبنشوف ضابط اسمه مارك بيجري ورا حرامي اسمه تشاكي، وبيكون الحرامي ده معاه واحد صاحبه، بس صاحبه بيهرب بالعربية وبيسيبه. فبيدخل الحرامي تشاكي محل لعب علشان يستخبى من الضابط، وأثناء المطاردة دي الحرامي تشاكي بياخد طلقة في دراعه ويفضل ينزف ويبقى خلاص هيموت. فبتجيله فكرة وهي إن هو ينقل روحه لعروسة لعبة في المحل، وبيبدأ فعلا يقول تعويذة نقل الأرواح، وبسبب التعويذة دي المحل كله بيتدمر. ولما بيدخل الضابط بعدها بيفتكر ان تشاكي كده مات خلاص، وما بيكونش عارف ان هو نقل روحه للعروسة دي. وفي الناحية التانية بنشوف ولد صغير اسمه اندي وهو واقف قدام التلفزيون، وبيشوف اعلان لدمية لعبة اسمها دمية الولد الصالح، فبتعجبه جدا وبيجري يصحي مامته من النوم علشان يقولها تجيبها له في عيد ميلاده. بس بيتفاجئ ان هي جابت له هدية تانية وبتكون مش عاجباه وعايز الدمية دي. وبتكون سارة مامة اندي في الشغل، وبتيجي واحدة صاحبتها واللي بتكون اسمها ايمي، وبتقول لها ان هي لقت الدمية دي بسعر قليل قوي، وبيروحوا يشتروها من واحد واقف في الشارع، وده بيكون اخدها من محل اللعب اللي اتفجر. وبعدها بيرجعوا على الشغل، وبيفاجئ المدير سارة ان هي لازم تقعد وقت زيادة النهاردة في الشغل، بس سارة بترفض وبتفهمه ان عيد ميلاد ابنها النهاردة، لكنه بيصمم. فبتضطر سارة انها تروح تدي الهدية لابنها وترجع تاني الشغل. وبتروح فعلا البيت وبتدي الدمية اللي بيكون اسمها تشاكي لاندي، وبيكون فرحان بيها جدا. وبعدها بترجع سارة شغلها تاني، وبتخلي ايمي صاحبتها تقعد مع اندي، وبيكون شغال في التلفزيون اللي حصل في محل الالعاب. بس ايمي بتطفيه وبتاخد اندي وتشاكي وبتدخلهم الاوضه علشان اندي ينام، وبتكون في المطبخ وتسمع صوت التلفزيون فبتستغرب جدا. ولما بتطلع بتلاقي تشاكي قاعد على الكنبه قدام التلفزيون، وبتفهم ان اندي هو اللي شغله، وتاخد تشاكي وبترجعه جنب اندي. لكن اندي بيقول لها ان هو مش هو اللي عمل كده، وتشاكي هو اللي شغله علشان عايز يعرف الاخبار. بس ايمي طبعا مش بتصدقه، وبتخرج وبتسيبه علشان ينام. وتكون قاعده فبتسمع حركه في المطبخ، وتدخل تشوف في ايه، فبتلاقي الدقيق مكبوب على الارض، فبتفكر انه وقع عادي وبتروح علشان تلمه. بس بتتفاجئ بتشاكي اللي اول ما بيشوفها بيضربها بالشاكوش في دماغها وبتقع من الشباك وبتموت. ويجي البوليس والاسعاف، وبترجع ساره من الشغل في نفس الوقت، وتتخض لما بتشوف البوليس والاسعاف، فبتطلع بسرعه علشان تطمن على ابنها وبتلاقيه كويس. بس بتعرف من الضابط ان صاحبتها ايمي ماتت، وبيقول لها ان هم شاكين في ابنها لان في اثار رجلين صغيره على الدقيق اللي على الارض. ولما بيبصوا على رجل الطفل مش بيلاقوا اي اثار للدقيق. وبعدها بتدخله مامته ينام، ويفضل يتكلم مع تشاكي على اللي حصل، وبيلاحظ اثار دقيق على رجل تشاكي، فبيجري بسرعه علشان يقول للشرطه. بس الضابط مش بيصدقه طبعا، وبترجعه مامته ينام. وبعدها بتسمع صوت اندي وهو بيتكلم مع حد في الاوضه، فبتدخل تطمن عليه، وبيقول لها اندي ان هو بيتكلم مع تشاكي. بس ساره بتتضايق وبتقوله ان دي لعبه ومستحيل تتكلم، وبتطلع من الاوضه وبتسيبه ينام. وتاني يوم الصبح بتوصل ساره اندي للمدرسه وبتودعه وبتمشي. وبيخرج اندي بعد ما مامته بتمشي، وبيروح مع تشاكي البيت، وبيكون تشاكي طبعا هو اللي قايله يعمل كده. وبنعرف ان ده بيت صاحبه اللي هرب وسابه لما الضابط كان بيطارده. وبيدخل تشاكي وبيفتح الغاز، فبيسمع صاحبه صوت في المطبخ، واول ما بيدخل بيضرب نار بالمسدس، فالبيت كله بينفجر. وبتوصل الشرطه المكان وبيلاقوا اندي ومعاه تشاكي، وبياخدوهم معاهم. وبتوصل ساره وبتتفاجئ باللي حصل وتطمن على ابنها، وبيقول لها اندي ان تشاكي اللي عمل كده. فبترد عليه ساره وبتقول له انه لو فضل يقول كده هياخدوه منها. فبيتضايق اندي من تشاكي وبيطلب منه يتكلم، لكنه مش بيرد عليه. وبيكون واقف وشايف كل ده دكتور اسمه ريمون، وبيتكلم مع ساره وبيقول لها ان ابنها محتاج دكتور نفسي. وترجع ساره البيت هي وتشاكي، وبتمسك العلبه بتاعته يمكن تلاقي اي حاجه مكتوبه. وفجاه الحجاره بتاعته بتقع من العلبه، وتروح علشان تتاكد هو في حجاره ولا لا، فبتلاقي ان مفيش حجاره فيه، وان هو شغال كل ده من غير حجاره. وبتفهم هنا ان اندي ما كانش بيكذب، فبتمسك تشاكي وبتهدده انها هترميه في النار. فبيظهر تشاكي على حقيقته وبيعضها من ايديها وبيهرب، وبتحاول انها تمسكه لكنها مش بتلحق. فبتروح بسرعه على الضابط مايك وبتعرفه ان ابنها ما كانش بيكذب، وان تشاكي فعلا حي. فمش بيصدقها وبيفكر ان هي بتعمل كل ده علشان تخرج ابنها من المستشفى. فبتسيبه وبتمشي وبتروح للمكان اللي اشترت منه تشاكي، وتسال الشخص اللي اشتريته منه جابه منين، لكنه مش بيرضى يقول لها حاجه ويفضل يضايقها. وبيوصل في الوقت ده الضابط مايك وبيضربه، وبيساله جاب تشاكي منين، فبيقول له الراجل ان هو اخده من محل الالعاب اللي اتفجر. وبيمشي بعدها هو وساره، وبيكون مستغرب جدا لان ده نفس المكان اللي فيه ماتت تشاكي. وبعدها بيوصلها وبيقول لها انه هيدور في قضيه تشاكي تاني، وبيروح القسم وبياخد ورق القضيه وبينزل يركب العربيه. بس بنتفاجئ بتشاكي وهو معاه في العربيه
العربية وبيحاول يقتله، وبيدافع مايك عن نفسه لغاية ما بيعمل حادثة والعربية بتتقلب بيهم، وينزل تشاكي من العربية وبيحاول مايك انه يقتله بالمسدس لكنه مش بيعرف، وبيهجم تشاكي عليه فجأة بالسكينة، بس بيقدر مايك انه يضربه بالنار لكنه مش بيموت وبيهرب. وبنشوف سارة وهي في بيت تشاكي وبتلاقي رسومات غريبة جوه، وبيوصل لها مايك وبيقول لها ان كلامها طلع صح وتشاكي لسه حي، وبيقرروا انهم يروحوا لعنوان صاحب تشاكي الوحيد. وفي نفس الوقت بيكون تشاكي عنده وبيقوله ان التعويذه اللي قالها له نجحت وبقى دميه دلوقتي، بس هو عايز يرجع زي ما كان، فبيقول له صاحبه ان هو مش هيقول له حاجه لانه استخدم اللي قاله له في الشر، فبيكسر تشاكي رجله وبيهدده انه هيقتله لو ما قالهوش، فبيضطر انه يقول له، وبيقول له انه لازم ينقل روحه لاول واحد عرف سره، وبنعرف ان الشخص ده بيكون اندي. وتوصل ساره ومايك متاخر وبيكون تشاكي قتله لكن بيلحقوه قبل ما يموت، وبيعرف ساره ان تشاكي رايح لابنها ولازم تلحقه، وبيعرفها ان علشان تشاكي يموت نهائي لازم تضربه بالسكينه في قلبه لان ده مصدر الحياه. وبيوصل تشاكي لاندي المستشفى، وبيفضل اندي يصوت وينده على حد علشان يساعده لكن مفيش حد بيسمعه، وبيفضل يعيط لانه بيكون خايف تشاكي يقتله. ويدخل تشاكي اوضته وبيكون فاكره على السرير لكنه مش بيلاقيه، وبيقدر اندي في الوقت ده انه يهرب من الاوضه، بس بيقدر تشاكي يوصل له وبيمنعه انه ما يهربش. وفي اللحظه دي بيشوف الدكتور اندي وهو بيحاول يهرب وبيجيله، فبيستخبى تشاكي في الوقت ده وبيطلع يهجم على الدكتور فجاه وبيشغل عليه الكهرباء لغايه ما بيموت. وفي ضابط بيقول لمايك ان اندي قتل الدكتور وهرب من المستشفى، بس مايك وساره بيكونوا عارفين طبعا ان ده تشاكي اللي عمل كده. وبتقول ساره ان اندي اكيد راح على البيت، وبتروح لاندي اللي بيكون فعلا وصل البيت، وبيدخل اوضته وبيستخبى في الدولاب لانه بيكون عارف ان تشاكي اكيد هيوصل له، فبيطلع وبياخد مضرب ويستخبى لغايه ما بيجي، بس بيجي تشاكي من وراه وبيضربه على دماغه وبيقع وبيغمى عليه، ويبدا يقرا التعويذه عليه. وفي الوقت ده بتوصل ساره ومايك للبيت وبتلحقه قبل ما يكمل التعويذه، بس هو بيضربها وبيهجم على مايك بالسكينه وبيعوره في رجله، وبعدها بيضربه بالمضرب على دماغه. وبتقدر ساره انها تاخد تشاكي وبترميه في الدفايه علشان تولع فيه، وبتطلب من اندي يجيب لها كبريت وبيولعوا فيه فعلا، وبيروحوا بسرعه يطمنوا على مايك. بس بتحصل مفاجاه وهي ان تشاكي بعد كل ده ما ماتش، وبيطلع من الدفايه وبيكون محروق كله. وبتفضل ساره تضرب نار عليه لغايه ما الطلق بيخلص، وبتقول لمايك يضربه بالنار بسرعه في قلبه، وبيموت تشاكي فعلا. وهنا بيخلص الجزء الاول.